اسمي رارات الهلدان من مدينة راس العين. بداية راح أحكي عن شخصيتي ككوني امرأة عربية من مدينة راس العين. أنا ككوني من راس العين من الشعب العربي، صراحة بدي أحكي عن المرأة بالمجتمع. كيف المرأة بالمجتمع، كيف عم تعيش حياتها، ما إلها لا حقوق، ما إلها لا وجود، عم تعيش الظلم، عم تعيش تحت الظلم وعبودية الرجل. المرأة بشكل عام مظلومة. أنا لما شفت هالشغلات هذن صراحة، أنا لما كنت بشوف كنت بفكر إنه الحرية بالفوتة بالطلعة بالروحة بالجية. كنت بالبيت بفكر إنه الحرية هيك. أما آخر شيء قررت إنه انضم لحركة المرأة أو بالأحرى لثورة المرأة. لما انضميت عن جد عرفت شو الحرية، شو معنى الحرية. من ضمن هالتدريب اللي أخذته وشفته بثورة المرأة وحركة المرأة، عرفت للحرية معنى. صح ما وصلت لطريقة الحرية، أما الحرية شيء مثلا شيء ملموس، شيء تعيشينه، بلكي صح ما وصلت لخط الحرية. أما الحرية عم عيشها هون بثورة المرأة، من ناحية الإرادة، من ناحية الفكر، من ناحية القرار، من ناحية التصرفات، بكل شيء أنا حرة. طبعا من ضمن شيء واقعي، من ضمن شيء مفهوم، من ضمن شيء صح، مو من ضمن شيء غلط نعيش الحرية. نحن عم نمر حاليا بالحرب العالمية الثالثة أولا نقول، وثانيا إلها أهداف. بلكي صار الهجوم على مناطقنا، بلكن احتلت مدينة راس العين، احتلت مدينة تل أبيض، سلوك، عفرين. هاي المناطق كلها احتلها أردوغان. أما مو بس أردوغان، كان له يد بهالشي هذا. الدول كلياتها مثل ما نقول إنه مؤامرة دولية. كيف مؤامرة دولية؟ مؤامرة دولية كل الدول مشتركة بهالشي هذا، بس بسبيل احتلال سوريا بشكل عام والشمال وشرق سوريا بشكل خاص. كيف إنه بده مثلا يحتل؟ شو أهدافه؟ أهدافه مثلا نقول احتلال مناطقنا وتوطين العدو فيها. ومن ضمن هالهجوم اللي صار شو هو؟ قتل أطفال، قتل نساء، قتل ناس كبار بالعمر. ما خلى شيء وما أبادوا. أباد بكل الشعب. هلاتين عم يقولوا إنه هدفه هو إبادة الشعب الكردي. مو إبادة الشعب الكردي بس، هلاتين مناطقنا ساكن من جميع كل المكونات. ساكن الشعب العربي، الشعب الكردي، الشعب السرياني، الشعب الأرمن، الشعب السركش. هاي كلياتها انبادت بس بسبيل انه يحقق اهدافه. من الاخير اردوغان هاي اهدافه على اي اساس؟ انه يكبر دولته وانه يحتل العالم اجمع. هاي هو هدفه، ويسترجع الاحتلال العثماني. اما ما حذر، هلاتين اقولها هلا وبعدين، اردوغان ما حذر ولا راح يحذر انه يحتل مناطقنا. ونحن بإرادة المرأة الحرة وفكرها الحر راح نحرر كل مناطقنا ونسترجع كل مناطقنا، وما يطلع له لا هو ولا غير أي دولة. أنا بالنسبة كامرأة عربية تجرأت وصارت عندي جرأة وجسارة وانضميت لحركة المرأة الحرة. بالجبهة هون لازم تكون إنه مثلا جاهزيتنا للحرب تكون منيحة، كفكريا كجسديا كروحيا. نكون جاهزين من كل النواحي، مشان ما حدا مثلا انه يقدر يقول انه المرأة ما عندها قوة، المرأة ما عندها جسارة، المرأة ما تقدر تشيل السلاح، المرأة ما تقدر تلبس لباس عسكري. لا، هذا الشيء مو صحيح او بالاحرى غلط. المرأة بلكي من قبل كنا ما نقدر نقرب على السلاح، بلكي كنا نخاف من السلاح، كنا نقول انه ما نقدر نطلع من بيوت اهلنا. أما حاليا أنا صار عندي خبرة من جميع الأسلحة. صرت لما ألبس البدلة العسكرية صار إلي هيبة، صرت أفتخر.
يعني ما لازم نخاف نهائيا، لأنه السلاح ندافع فيه عنه، ندافع عن وطننا، ندافع عن حالنا. هدفي إنه بداية إنه أحرر نفسي، وثاني شغلة أحرر قائدي اللي صار له 20 سنة مسجون عند الاحتلال التركي، عند أردوغان اللي بلا وجدان وبلا بلا ضمير. وراح أدافع، راح أظل قدر الإمكان، راح أعطي كل قوتي وكل جسارتي، إنه بس بسبيل إنه مثلا ما تظل أي امرأة مظلومة وما تظل أي امرأة تحت العبودية، ومشان نحرر قائدنا اللي أسس هالثورة هاي اللي هي ثورة المرأة الحرة. هلا أتينا النظام السوري شو بده أم عربية واحدة، أم عربية واحدة اشتراكية، يعني إنه النظام السوري هيك بده، بس نحن ما بدنا هيك، نحن بدنا أمة ديمقراطية سورية، يعني تضم جميع أخوة الشعوب، يعني مو بس الشعب العربي والكردي ومن جميع المكونات. أنا إنه هدفي إنه يصير مثلا سوريا أمة ديمقراطية، هذا هدف الثاني. وبالنسبة للمرأة خاصة بالنسبة للمرأة أنصحها نصيحة أنه تنضم لحركة الثورة، وأنه تجي تتحرر فكريا، وأنه تحرر وطنها، وأنه تدافع عن وطنها اللي هلاتين محتلوا العدوان التركي أو محتلته الدول بأجمعها.